موالف الزوج يطيب لك. شوف، انا بالنسبة لي الله يرحمه ويوسع عليه، وليد القصبة مقطر، ما نطيب له ما يطيب لي، انا يطيب لي يقلب عليا الطابله. السلام عليكم. هذه la vidéo دارت buzz كبير، والغريب غريب انه كاين ناس انتقدت هذا التصريح تاع هذه السيدة هذه اللي نحيوها. و الناس لازم تفهم باللي يا ودي كل مجتمع ولا كل مدينة أو كل ناحية من الجزائر عندها عاداتها وعندها سلوكياتها، وكل على بالنا انه المجتمع الجزائري مجتمع ذكوري. هذه عقلية كانت تكزيستي وكان وين مازالها تكزيستي في بعض اغلب المناطق، مناطق بزاف تكزيستي هذه العقليه. علاه دوكا هذه المراة كي قالت هذه الهضرة بلي انا راجلي ما يطيبليش، طحتو تنتقدوا فيها. est-ce que لازم حنا نبقاو toujours نتبعوا ونعيشوا كيما يعيشوا جناس واحد اخرين، ولازم نديروا كيما هما، ولا رانا متخلفين؟ اسمعوا لها دقيقة واش قالت. Non، رجال فحوله ما يطيبوش النساء. ما يطيب. هذه عقلية كانت سائدة في عده مناطق في الجزائر، الرجال ما يطيبوش النساء، c'est tout à fait normal. ايه، ما يطيبوش، ايه، ورجال راجل راجل. وعلى طيب. voilà. ماشي على طياب، ايه زيد. خاطر علاه بكري كانت شغل التخمام اللي كان سايد ذاك الوقت، الراجل برا يتعب ويشقى، والمراة تتعب وتشقى في دارها، في كوزينتها، في شغالتها. يمسح لها وينقي لها، يولي femme de ménage تاعها. راجل راجل يدخل يصيب الماكلة. انا قديمة انا. انا هنا وين عجبتني، قالت لهم انا قديمه، parce que على بالها بلي هذه la nouvelle génération كاع راح تنتقدها وتقول بلي هذه مرا قديمة وتخمام قديم. والله غير لو كان ماشي تخمام تاع موالينا وتاع جدودنا، و ما ننساوش بلي هذو الناس القدم اللي احنا دائما اللي المجتمع تاعنا هذا اللي يعد روحه متحضر، يعد روحه متفوق تكنولوجيا ومتفوق في بزاف الامور، هذو c'est grâce à هذو الناس، هذو موالينا وجدودنا اللي علمونا الاخلاق، علمونا غير ما نقدروش نديراسينيو من عندهم، ما نقدروش. C'est notre passé، c'est notre vie، c'est l'histoire تاع بلادنا. La preuve، مازلنا نهضروا بالحكم تاعهم، مازلنا دائما في عوايدهم، مازلنا ما كان نلعبها زعما انا متحضر نضحك على مراة ولا راجل يخمم هكذا. هذا الخمام كان كاين ومازال كاين، نعرفنا مازال كاين، والحمد لله يا ربي. انت تشوفي بلي الراجل ما يدخلش الكوزينة ويعاون؟ ايه، ما يدخلش ويعاون. رغم انه الظروف فرضت انه المراة تخرج تخدم تعاون راجلها وتعاون زوجها، وكاين des métiers، مهن للنساء، وين المحيط هذاك صافي وين تقدر تخدم عادي عادي. mais شنو هذا هو التخمام اللي قلع منه كاع المجتمع الجزائري. هذا احنا مجتمع قاسي، ترى احنا مجتمع كنا في استعمار اكثر من قرن و30 سنه، مجتمع تربى وين الراجل عنده مكانته. يجيش واحد دوكا يقول لي هذا تخمام قديم. لا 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 لا، اي صح هو تخمام قديم، صح باقي ويبقى ان شاء الله. عاون الا برك في الضرورة الاحكام، الا كانت مريضه ولا هذه واش عليه عنده اجر. لا لا، نقول voilà، شو هذا القياس الا في الضرورة احكام. راهي مرا مريضه، راهي عيانه، راهي عندها، راهي نفسها، راهي c'est normal الراجل يعاون، يوقف مع ولادو، يوقف مع بناتو، يعاون في الدار. شو حتى هي الهضره تاعها موزونه، ماهيش هضره اوبر كما تجي واحد كاع ما كاش ينتقدهم هذو الناس. ما تكونش مريض. لا لا، تروح هي ديك الشطانه دراحه وتروح راجل راجل. ايه، شوف انت راجل في الكوزينة وحنا عندنا عيب. انا pour moi نتحيها هذه، ما نتحيها ونتحي الناس اللي عايشين هكذا، وربي ان شاء الله يحفظ كامل الازواج، النساء تاعنا والازواج ان شاء الله، وما تضحكوش عليهم هذو الناس، ما تضحكش عليهم. ما تعدش روحك تدي شوية كيراتين ودي شوية الاخر، وعندك compte انستغرام و compte اكس و compte عاد روحك متفوق على هذو الناس وكاع. هذو مالينا وهذو جدودنا وهذو اهلنا. اعطونا في رايكم. انا هذا c'est mon point de vue، هذا c'est mon point de vue، كل واحد ورايو. Mais وشو، انا شفت بلي elle était trop critiquée هذه la vidéo هذه، حبيت ندير une réaction. المهم عطونا نتوما رايكم في les commentaires. سلام.